مرحبا بكم، محمد قريتلي. احنا اليوم موجودين في استوديو Octave Production اللي جمعني بصديقي وخويا امين القلسي. donc هنايا قاعدين نحضروا في برشا موزيكا، ان شاء الله باش تخرج très très bientôt. Donc j'invite tous les artistes pour voir et déguster notre nouveau matière de son. ما بقى لي كان نقول لكم مرحبا بكم وما تخموش في السوم. مرحبا بكم، امين قلسي، compositeur، directeur Octave Production. Octave Production هي عبارة على société نتاع موزيكا بالاخص و multimédia. هذا حلم قديم الحمد لله تحقق، يعني مجهوداتي الشخصية ومجهودات بعض الاخيان اصحابي اللي عاونوني وشجعوني باش نحقق الحلم هذا. Octave Production استوديو بالذات نخدموا فيه موزيكا بالاخص، يعني عبارة على laboratoire و laboratoire professionnel فيه mixage، mastering، prise de son، création musicale، création sound design، يعني habillage sonore، يعني كل ما يهم الصوت والموسيقى en même temps.